لقاؤنا اليوم أيها الأحباء والأصدقاء له دلالة معينة، أننا عينا درس خاص لهذه الفكرة. الفكرة هي أنه لدينا هذا الاسم جورج، ونريد أن نأخذ الحرف الأول ونضعه في خلية معينة والحرف الثاني في خلية ثانية، أي نريد أن نفصل الكلمات. الكلمة الموجودة نريد أن نفصل أحرف فيها، دالة صغيرة مع دالة مساعدة تعطينا نتيجة في الخلية الأولى والنتيجة في الخلية الثانية. لنرى الملف التجريبي ونستعين بالدالة لكي نلاحظ أن الدالة مايت تعمل على أنها سلسلة نصية تريد أن نستخرج الحروف منها. في البداية تقول ما هو النص، والوسيط الثاني يقول كم حرف تريد أن أطف أو تريد أن أتجاوز لكي أعطيك حرف من هذه الكلمة. هنا استخدم الدالة، الآن سوف نشرحها. أما الوسيط الثالث هو أريد حرف واحد من هذه الدالة. الوسيط الثاني يعطينا هنا واحد، أما في الخانة الثانية يعطينا اثنين. كيف تم ذلك؟ لأننا هذا الوسيط، لنلاحظ ماذا يفعل هذا الوسيط. هذا الوسيط عبارة عن مصفوفة تعطي نطاق من الخلايا التي نريد معرفة الأعمدة الخاصة بها. فإذا لا يوجد أي ترابط بين فكرتنا، لكن النتيجة تفيدنا أن هذه الدالة عندما نحدد لها أننا نريد من O2 إلى O2 فإذا الأعمدة هي واحد. أما في الخلية الثانية نريد من O2 إلى P2 فإذا الأعمدة هنا اثنان. عندما تعطينا اثنان هنا فنقول للدالة الأساسية التي هي مايد أريد الحرف الثاني من هذه الكلمة. الموضوع ليس بتعقيد، لكن يجب أن نعرف الخلية الأولى أو الدالة الأولى والدالة الثانية. لنعود ونشرح. الدالة الأولى هي تعطي الحرف. الوسيط الأول يقول لنا ما هي الكلمة، ثم الوسيط الثاني يقول أين سوف أبدأ بالبحث. نحن نقول له واحد افتراضيا. طيب كيف سوف نضع اثنان هنا؟ والوسيط الثالث كم حرف تريد أن أظهر لك؟ افتراضيا نحن نضع واحد في كل الدالات. فإذا الوسيط الثاني هو الذي يتابع لنا الموضوع، أننا نريد في الخلية الأولى واحد ونريد في الخلية الثانية أن يعطينا الحرف الثاني، بما معناه نعطي للوسيط الثاني الدالة التي تقوم بعملية عد الأعمدة الموجودة في المصفوفة. من O2 ل P2 يوجد عمودان، فإذا النتيجة هنا اثنان، ونحصل في هذه على الحرف الثاني الموجود في الكلمة. أرجو أن تكون هذه الدالة مفيدة لكم وتساعدكم في استنتاج أمور مهمة في عملكم. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.